السلام عليكم البنات، ça va بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، بغيت نشارك معكم هاد la commande هادي. فيها deux plateaux كما كتشوفوا. هنا البلاطو هذا فيه خمسة تشكيلات ديال الصابلي وغريبة الكنافه. هنايا عندنا نكهة القهوه، عندي framboise، pistache، ليمون، غريبة الكنافه وال fruits confits كما كتشوفوا. بالنسبة لل fruits confits كيجي الصابلي على هذا الشكل هذا، هانتوما، صراحة كيجي زوين شكلا ومذاقا. هانتوما شوف، وغريبة الكنافه بطبيعة الحال كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما هنا مزيناها بالورد ديال الماكلة كما كتشوفوا. وهنايا هذا كما كتشوفوا معايا اللي فيه الورده، هذا بنكهه الليمون ومزيناه ب la pâte chocolat. هانتوما فخليتكم في امان الله، واختي حجيبة بصحة la commande والله يكمل بخير. ومبروك الزيادة بالنسبة للبنيته ديالك، مبروك عليها، الله يكمل بخير.